Dua as-Sabah, the supplication for the morning. The author says, Allama Majlisi has mentioned this supplication with commentary in the Book of Supplications and in the book of the ritual prayer of Bihar al-Anwar. He says, this is a famous supplication, but I have not found it in the authoritative works except in the Misbah of Sayyid ibn Baqi. He also says, it is well known that this supplication should be recited after the mandatory ritual prayer of the morning, but Sayyid ibn Baqi relates that it is recited after the nafilah of the morning. Either of these instructions may be followed. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya man dala lisan as-sabah bi nutq taballuj وسرح قطع الليل المظلم بغياهب تلجلج وأتقن صنع الفلك الدبار في مقادير تبرج وشعشع ضياء الشمس بنور تأجج يا من دل على ذاته بذاته وتنزه عن مجانسة مخلوقاته وجل عن ملائمة كيفياته يا من قرب من خطرات الظنون وبعد عن لحظات العيون وعلم بما كان قبل أن يكون يا من أرقدني في مهاد أمنه وأمانه وأيقظني إلى ما منحني به من مننه وإحسانه وكف أكف السوء أني بيده وسلطانه صل اللهم على الدليل إليك في الليل الأليال والماسك من أسبابك بهبل الشرف الأطول والناصر الحسب في ذروة الكاغل الأعبال والثابت القدم على زهاليفها في الزمن الأول وعلى آله الأخيار المصطفين الأبرار وافتح اللهم لنا مصاري الصباح بمفاتيح الرحمة والفلاح وألبسني اللهم من أفضل خلق الهداية والصلاح وأغرس اللهم بعظمتك في شرب جناني ينابيع الخشوع وأجر اللهم لغيبتك من أعماق زفرات الدموع وأدب اللهم نزق الخرق مني بأزمة القلوب إلهي إن لم تبتدئني الرحمة منك بحسن التوفيق فمن السالك بي إليك في واضح الطريق وإن أسلمتني أناتك لقائد الأمل والمنام فمن المقيل أسراتي من كبوات الهوى وإن خذلني نسلك عند محاربة اللفظ والشيطان فقد وكلني خذلانك إلى حيث النسب والهرمان إلهي أتراني ما أتيتك إلا من حيث الأمان أم ألقت بأطراف هبالك
إلا حين باعدتني ذنوبي عن دار البصام فبئس المتية التي امتتت نفسي من هواها فباها لها لما سبلت لها ظنونها ومناها وتبا لها لجرأتها على سيدها ومولاها. إلهي قرأت باب رحمتك بيد رجائي وقربت إليك لاجئا من فرط أهوائي وألقت بأطراف هبالك أنامل بلائي فاسفه اللهم أما كنت أجرمته من زللي وخطائي وأقلني من سرعة رضائي فإنك سيدي ومولاي ومعتمدي ورجائي وأنت غاية مطلوبي ومناي في منقلبي ومسواي. إلهي كيف تطرد مسكينا التجأ إليك من الذنوب هاربا أم كيف تخيب مسترشدا قصدا إلى جلابك صائيا أم كيف ترد زمآنا وردا إلى غيازك شاربا كلا وحيازك مترأة في ذلك المهول وبابك مفتوح للطلب والبغول وأنت غاية المسؤول ونهاية المامول. إلهي هذه أذمة نفسي أقلتها بإقال مشيتك وهذه أعضاء ذنوبي درعتها بأفوك ورحمتك وهذه أعضائي المذلة وكلتها إلى جناب لطفك ورأفتك فاجعل اللهم صباحي هذا نازلا علي بضياء الهدى وبالسلامة في الدين والدنيا ومسائي جلة من كيد الإضرار وبقاية من مرضيات الهوى إنك قادر على ما تشاء تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا إله إلا أنت سبحانك اللهم وبحمدك من ذا يعرف قدرك فلا يخافك ومن ذا يعلم ما أنت فلا يهابك ألفت بقدرتك الفراق وفلقت بلطفك الفلاق وأنرت بكرمك دياجي الغساق وأنهرت المياه من السم السياخيد أزبا وأجابا وأنزلت من الموسرات ماء سجاجا وجعلت الشمس والقمر للبرية سراجا وهاجا من
غير أن تمارس فيما ابتدأت به لهوبا ولا علاجا فيا من تبهد بالعز والبقاء وقهر عباده بالموت والفلاح صل على محمد وآله الأتقياء واسمع ندائي واستجب دعائي وحقق بفضلك أملي ورجائي يا خير من دعي لكشف الصدور والمامول لكل أسر ويوس بك أنزلت حاجتي فلا تردني من سني مواهبك خائبا يا كريم يا كريم يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين سجده إلهي قلبي محجوب ونفسي معيوب وعقلي مغلوب وحوائي غالب وطاعتي قليل ومعصيتي كثير بلساني مقر بالذنوب فكيف حيلتي يا ستار العيوب ويا علام الغيوب ويا كاشف الكروب اغفر ذنوبي كلها بحرمة محمد وآل محمد يا غفار يا غفار يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين يا حسين تو که خلق جهان